السلام عليكم أصدقائي، منصة جديدة لربح المال. هاي هي المنصة. عنا هون لإيداع، السحب، الفريق. هون في عنا ال VIP 0 ما بيعطيك شي، يعني محطوط بس من دون فائدة. ال VIP 1 سعره هو 8، بيعطيك 1.6، يعني الربح 20%. إذا حبيت بالاستثمار في الموقع خليك انت على ال VIP 1، 8 بيعطيك 1.5، 1.6 كل يوم. بنروح على تحديد الكمية، نكبس هون بدل تحديد الكمية. عنا الإيداع قيمة 8، نعطيه هون. تم الدفع 1.60. ننتقل إلى السحب. هون بالأعلى أعطاني المبلغ. هلا هون أنا بدي أضيف خيار السحب، نضيف هون إشارة الزائد، نضيف العنوان وكلمة السر المعاملة. تم الإضافة بشكل صحيح ما نكون شايفين. نختار، نحط هون مبلغ السحب وكلمة السر وبنسحب. وعنا تفاصيل الفاتورة مثل ما نكون شايفين. تم تقديم السحب 1.60 بتاريخ 18/8/2024. تم وصول السحب بشكل نظامي 1.60 ما نكون شايفين، تاريخ 18/8/2024 من الموقع. يعني هون الإيداع، هاي عنا هون السحب.